لا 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 دمتم لا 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 دمتم دم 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 دمتم سالمين أقوى من ألف رجل فوضى وقلة ترتيب وعدم إحساس بالمسؤولية هذا ما كانت تفكر فيه السيدة أم طلال تجاه باقي أفراد أسرتها فاطمة كم مرة قلت لك ألا تنسي ترتيب سريرك أمي ألا ترين أني أخيط ثوبا جديدا لدميتي حسنا سأرتبه لك اليوم لكن هذه آخر مرة أرتب فيها لك سريرك إنه واجبك يا فاطمة تذمر دائم ألا يستطيع الإنسان العيش بحرية داخل منزله طلال لا ترمي حذائك وسط الغرفة أو في مكانه أمي انغماسي في كتابة الشعر ينسيني بعضا من هذه الأمور السطحية ها؟ <applause> ألا تقدرين موهبتي؟ أبا طلال لا ترمي قشر الفستق على الأرض لقد كنست المنزل مرتين لماذا أنت دائمة الشكوى؟ دعك من هذا الآن وتعالي لمشاهدة هذا المسلسل الرائع على التلفاز لا وقت لدي يجب أن أغسل الصحون فاطمة، ألم أنبهكِ مراراً، لماذا لا ترتدينَ مريلةً عند الرسم؟ ها قد توسخَ ثوبُكِ ثانيةً. طلال، أعدْ أغراضَكَ إلى الخزانة. لا وقتَ الآن يا أمي، صديقي ينتظرُني في الأسفل، سأرتبُها عندما أعود. مَن كسرها؟ يا طلال قلتها لك اكثر من مره لا ترمي الاوراق على الارض سله المهملات بجانبك الا ترين اني اكتب جليله ارجوك لا تزعجيني لابد من حل لكل هذا لا احد يقدر ما اقوم به من مجهود ولا احد يشعر بالمسؤوليه في هذا البيت وعندما اشرقت شمس اليوم التالي بدأت السيدة أم طلال بتنفيذ خطة مناسبة لمشكلتها هذه. أمي، أين طعام الفطور؟ أه أمي، أين كوب الحليب الصباحي؟ ما هذا؟ أختي، انظري. زوجي العزيز، أطفالي الأعزاء، بالنظر إلى أن بعضكم يظن أني أعوق حريته في التصرف داخل المنزل قررت الاستجمام عند أمي بضعة أيام علي أريحكم لفترة من تذمري وشكواي الدائم اهتنوا بأنفسكم جليلة عدة, عدة أيام؟ لا توبيخ بعد اليوم سنفعل يه... وبدأت رحلة الأسرة داخل المنزل عدة أيام بلا أم كيف ستقضي الأسرة أيامها؟ اعداد طعام الفطور ترتيب الغرف كنس المنزل غسل الثياب وغسل الصحون اعداد طعام الغداء وصنع قالب من الحلوى تنظيف الحمام وتنظيف الزجاج والكثير من الاعمال لكن ماذا كانت النتيجة؟ حرارتهم مرتفعة، سيتعافون مع حلول المساء بالتأكيد. ما السبب؟ عفوا يا أبا طلال، ما هذه القذارة؟ المنزل مملوء بالنفايات الملوثة، وطعام الأطفال غير صحي. معك حق. أريد أمي. أرجوك يا أبي، اتصل بأمي وأخبرها أن تعود. كيف لها أن تعود وترى المنزل على حالته المخيفة؟ اسمعوا لدي خطة. وبدأت الأسرة بتنفيذ خطتها منذ صباح اليوم التالي، خطة مجهدة وتحتاج إلى كثير من العمل، خطة لم يعتد على تنفيذها أحد من أفراد المنزل. انتهينا <applause> مسكينه امي كيف كانت تدير اعمال المنزل بمفردها <applause> قويه انت يا جليله بقوه الف رجل لم نكن نقدر هذا الجهد الفظيع الذي كانت تقوم به وحانت الساعه المنتظره هل فعلتم كل هذا وحدكم امي الجميله يا ورده في الخميله لن نسيء اليك بعد الان سنساعدك في أعمال المنزل، وفي العناية بأزهار البستان. نحن نقدر ما تقومين به من عمل شاق، ومن يفكر في غير ذلك يكن ولداً عاق. <applause> شعورك بالمسؤولية في تدبير منزلك يرسم الابتسامة على وجه أمك، ودمتم سالمين. la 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 dum dum la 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 dum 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 dum